الكلاب قطعت بعض النهارده. تعال نشوف ايه اللي حصل. طلعت اكل الكلاب زي كل يوم، وطبعا الكلاب بتحب تلعب معايا شويه. حطيت لهم الاكل وكانوا بياكلوا عادي خالص، مفيش مشكله. فجاه بعد ما الكلبه الصفرا كلت لقيتها اتحولت اكنها خدت برشام فياجرا ولا حاجه. لقيتها بتعض الكلبه الكبيره شويه والكلبه الصغيره شويه. مره واحده لقيتها لبسها عفريت وبدات تجري ورا الكلبه الصغيره. انا قلت بتهزر معاها او بتلعب معاها، اتاري الموضوع اكبر من كده بكتير. وفي اخر الليله انا اللي لبست وجبت بتادين وشاش وقط.